أسعد الله مساكم بكل خير مشاهدينا الفاضل. أهلا ومرحبا بكم معنا ضمن برنامج احكي بالون في عدده السادس لهذا الموسم. يأتيكم استثناء اليوم الثلاثاء بسبب البرنامج الذي خصص أمس للمولد النبوي الشريف. سنتوقف في هذا العدد الحديث عن مشاركة الأندية في المنافسات القارية، هزيمة الشباب بثلاثية وهزيمة الوفاق أيضا بثلاثية، وفوز شبيبة الثورة وشبيبة القبائل خارج الديار. موضوع الأسبوع خصصناه للحديث عن مدراء الفرق، اختيار الورقة الأجنبية وإقصاء الكفاءة المحلية. نوقف اليوم للحديث عن اتحاد الحراش وحلم العودة إلى مصف الكبار وسط مشاكل إدارية خصوصا منها مالية وتكتلات نخرت جسد فريق اتحاد الحراش. ونتوقف طبعا عند ضيف الشرف لهذا الأسبوع من برنامج احكي بالون ملك زرقان. على كل في البداية دعوني أرحب طبعا بالمدير الحالي لنادي اتحاد الحراش خالد لونيسي. اهلا بك بمناسبه المولد النبوي الشريف، كل عام وانت بالف خير خويا العزيز. الله يسلمك خويا كمال، نشكرك على هذه الاستضافه وان شاء الله تكون الحصه هذه كما يقول خفيفه للجميع. ان شاء الله سعيد دائما بتواجدك معي خالد لونيسي. كما قلت ملك زرقان هو ضيفي ايضا في هذا العدد، سعيد بتواجده معي لاول مره ملك في برنامج احكي بالون. عندي 3 سنين حتى اليوم باش تقبلت عليك. نقول لك بمناسبه المولد النبوي الشريف كل عام والعائله الكريمه بالف خير ان شاء الله. ميرسي بوكو، ميرسي بور لانفيتاسيون. الله يجازيك. ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم وان شاء الله نكونوا نمدوا يعني الناس تكون تستفاد من الحديث تاعنا ان شاء الله. شكرا لك ملك زرقان. محمد بن حمله الاعلامي والناقد الرياضي، كل عام وانت بالف خير خويا محمد. سعيد دائما تكون معايا في هذا البرنامج. شكرا على الاستضافه وسعيد بوجودي معك ووجود اسماعيل لامعين في الكره الجزائريه، وان شاء الله نقدموا الاضافه اللازمه للجمهور. كي دي بيو خويا خالد لونيسي منا ملك زرقان منا دو كرون جوار صافي بليزير. برنامج تالي وبلاطو تالي. البدايه طبعا تكون بكاس رابطه ابطال افريقيا وهزيمه شباب بلوزداد بثلاثيه مقابل هدف واحد. ملك زرقان نقولوا نتيجه مفاجئه، فريق كان متفوق في بدايه اللقاء لكن الشوط الثاني كان مغاير، اخطاء فادحه في دفاع الشباب. ماذا يمكن ان تقول حول هذه المباراه؟ يعني سانسيرمون ما شفتش لي ماتش بصح يعني تشوف بارابور لا بريباراسيون تاعهم راهي في الديبي ما لعبوش بوكو دو ماتش. انا نظن باللي وفاق فوسمو في لا بريمير ميطون يكونوا في لي ديبي يكونوا يعني يلعبوا كره جميله يكونوا فيزيكمون ملاح. من بعد دوزيام ميطون لا بريبارون تاعهم راهي 80% ما داروش بوكو دو ماتش. ومنا نظن هذه هي اللي اثرت على شباب بلوزداد ووفاق سطيف. كيف انا جاي وفاق سطيف سنتحدث عن وفاق سطيف، لكن نبقى في شباب بلوزداد. خالد لونيسي فاجاتك هذه النتيجه، خصوصا انه اللي نقول لك اساك ميموزا ولا لا بيت نور تاع سيربي صافي لو 5 ماتش 5 فيكتوار لاساك ابيجان. يعني لي ريزولتا ما فاجاتنيش باسكو ابيجان واجهتهم انت خالد لونيسي واحد واجهتهم رابطه ابطال افريقيا اكزاكتومون مع اتحاد الحراش. سي بون ايكيب تري بون ايكيب، سي اون ايكيب جون اي سيرتو في بلادهم تاع ليكيب. سور لو بلون كان البروبليم تاع سايك ابيجان اونفان سي با البروبليم هو لوميديتي كان بزاف التماك. دايما حنا واحد الوقت سفرينا التماك دوزيام ميطون وين خسرنا يعني 4 بواحد التماك وفي ربحناهم 2-1 في الحراش. ولا سايك ابيجان سيتي اون ايكول يعني سي لا ميكول بوتيت في لافريكا. ترجعت في السنوات الاخيره خالد مقارنه بقوته اللي كانت في السنوات في الالفيه سي نورمال توجور كاين دي بيس دو فورم كاين ريكول سي لوجيك مي ريستورا توجور سي كول دو فوتبول. انت تشوف بلي الرطوبه اثرت ربما نادي شباب بلوزداد في هذه المباراه يعني تعرف جيدا المناخ والماء والاجواء الموجوده في ملعب ابيجان خصوصا في ملعب اساك ميموزا. اساك ميموزا 90% سو بلون فيزيك اللي فلونشاو السي ار بي. ملك زرقان لو بوان يلعب دور، انت ايضا شارك في عديد المنافسات وخاصه الكاس وشبيها في 88. هل هذه الاشياء بالفعل لها تاثير خصوصا اللاعبين في الشوط الثاني عامل الرطوبه؟ انا نظن بيان سور ليميديتي تاثر بزاف اكثر من السخانه. بوتيتر سخانه تقدر تصبرها وذاك، بصح ليميديتي تاثر بزاف. اللاعب يعني كان عندنا الحظ ولعبنا بوكو دو ماتش اون افريك اون ديري راك حاط روحك راك كون فيتيس بصح راك تجري بالرالونتي. يعني سانسمون يعني انا نظن هذا هو لو بروبليم نيميرو 1 تاع سورتو اللاعبين اللي ما لعبوش بزاف كومبيتيسيون افريكان يمدوا كلش بريمير ميطون بعد ميطون صرا النوتر يعني الطاقه تاعهم ما يسيروهاش جيدا. محمد بن حمله حتى نكون منصفين ما نكونوش قاسيين على هزيمه شباب بلوزداد بثلاثيه.
الحديث هو عن بدايه موسم شاق تاع الموسم الماضي اللي انتهى في 24 اوت وحتى 28 اوت، مباراه متاخره لشبيبه القبائل. الفريق راه في فتره التحضيرات، زائد عامل الرطوبه والمناخ، وزائد انه لاعبين اساك من موزه عندهم 8 مباريات في ارجلهم، يعني عندهم افضليه المباريات مقارنه بنادي شباب بلوزداد. كمل بصح كاين نحبس هذه النقطه. انت كان عندك لو كالوندري تاعك كنت على بالك به من قبل، على بالك باللي ملي خلاص لا سيزون اللي فاتت، على بالك وقتاش راح تلعب تور بريليمينار، على بالك وقتاش راح بريمي تور. دونك الفريق في بلانينغ او نيفو دو لا ديريكسيون او نيفو دو ستاف تكنيك باش تقدر تونشيني، باش تقدر تجيري هاد لا بيريود. نقول لك باللي او ديبار واش كان البروبليم ديال الاولاني بروبليم تاع ريكروتمون، باسكو في واش كان ناقص في ليك لو ريكروتمون اللي ندار، ما ندارش ريكروتمون كيما كانت لازم ليكيب. كاين اوسي ما نساوش حاجه كي تري امبورطون في السي ار بي سي لو ديبار تاع سعيود. نحبوا لا راهو كانت كاينه العام اللي فات لا ديبوندونس لسعيود، يمشي سعيود يمشي فريق شباب بلوزداد، يحبس سعيود يحبس فريق شباب بلوزداد. يعني بناو خطه طريق على لاعب واحد. اليوم اللاعب هذا لما راح قعد الفريق هذا يحوس على لاعب اخر اللي يقدر يدير لو ميم رول اللي كان يديرو سعيود. سي ان بو ديفيسيل باش تلقى واحد اللي عنده الامكانيات ولا عنده هذاك لو سونس تاع سعيود اللي يبدل لك لو ماتش دا موموال. بليس دو سا ثاني كمال، يعني ما كانش خليفه، ما كانش رومبلاسون في الساعه، ما كانش يعني في اللي فيه اكتويال ما كانش باش تجيب واحد اخر ما جابوش. دونك تابتي تشوف ما يقدرش يلعب هذا الدور، ما يقدرش يلعب الدور تاع سعيود. عنده تابتي امكانيات، واحد ما يقدر ينكر الامكانيات اللي عنده تابتي، لكن سعيود كما نقولوا احنا الى بلاسي لا بار ان بو الفوق، دونك واعره باش تلحقها. زيد كاين ان بوين تري امبورطون اللي نظن انه لعب دور في النتيجه هذه شباب، هو قضيه المدرب. لما انت دير اون بريباراسيون ولونترينور اون شاف كانش، ومن بعد يجي لونترينور اون سيمان افون الماتش تاع ساكا بيتون، اون سيمان ولا 10 جور، واش راح تستنى انت من المدرب رايح يدير؟ كاين بختي وسالم صباح هما اللي اشرفوا على فتره تحضيرات الفريق. فوالا دوك من بعد يجي لونترينور تقدر تلوموا في هذا الشيء، ما تقدرش تلوموا فيه حتى حاجه. صحيت. بلا ما ننساو الشيء اللي صرا تاع قبل المقابله، قضيه النساخ والمدرب المساعد اللي هو احمد بن قابليه، قضيه لي تيست بي سي ار خرجوا بوزيتيف. بي سي ار بوزيتيف. دونك هي برك باش نمدوا معلومه للمشاهدين، هي لي تيست داروا لافاي لي ريكوبيراوهم سي ار بي لافاي تاع الماتش، مي كانوا ناقصين منهم 8 اسك ابيجون ولا هذا اللابوراتوار اللي داروا فيه ما مدولهمش لي ريزولطا كامل في 8. قبل الماتش ساعه ونصف ساعتين قبل المقابله جابوا لهم هذوك 8 اللي كانوا ناقصين. في 8 زوج اللي خرجوا بوزيتيف اللي هما نساخ والمدرب المساعد محمد قابليه. سي ار بي داروا تيست ستيجيك، خرج باللي هذوك الزوج تيستي نيجاتيف ماشي بوزيتيف، مي سيتي ترو طار. سي ار بي قال لك كاين سون فالسيفيكاسيون، كاين تزوير. علاش؟ لانه العضوين اللي تقاسوا بالحكايه هما لو كابيتان اي لادجوان هذا عنده دوبل رول، باسكو سي لوي كي اسور لوي لانترميديار ما بين المدرب واللاعبين، لانه هو اللي يتكلم مع اللاعبين والمدرب، هو همزه الوصل، لانه هو خلينا نقولوا بكل شفافيه ونكونوا صراحه. هذا لاج ما خدش مع باكيتا، لانه لابواط اللي تكفلت بيجيب المدرب لنادي بلوزداد هي اللي اكزيجات هذا المدرب المساعد يكون موجود في الفريق. تتروف سا سي نورمال؟ يا سيك سي با نورمال. انت دوك كما شوف حنا دوك نعاودوا نوليو لها من بعد في قتل المدربين، كاين اشياء كبيره. سنعود الى كل هذا الى فريقك وفاق سطيف ملك زرقان مره اخرى يسقط بثلاثيه في موريتانيا امام فريق ليس بالفريق القويه. نو باسكو وفاق سطيف بارابور للسي ار بي سي اوتر شو. سي ار بي جو داروا 2 ريكروتمون 3 دار 14 ريكروتمون. راحوا بوكو جوار يعني تاع العام اللي فات، صح استقرار في لو ستاف تكنيك وفي كالكو جوار، مي لا كوليزون غايبه. مي لا كوليزون مازال اسمو، لي جوار اللي جاو كاينين اللي مازال كاليفاش ما همش يلعبوا. هذا هو اللي اثر عليهم. صافي لي دو ماتش هاك تشوف سي لا ميم شوز، يكونوا رابحين 1-0 ومن بعد دوزيام ميطون 3-0، هي بزاف. وكاين مشكله ايضا في وسط الدفاع تاع الفريق، وسط الدفاع نفس الشيء لفريق شباب. يعني اللاعبين اللي راهم مازالوا ما تكاليفاوش. السنه يعني ليفيكتيف واش راني نشوف انا، واش نعرف لي جوار اللي ريكروتاهم سي دي بون جوار. ان شاء الله يعقبوا الدور هذا، ان شاء الله يكون فاصل. نقول الهدف اللي يسجلوه ربما يفتح لهم ابواب تاهل رفقه تشابه 3-1 ميو كو 3-0 بيان سور. تلعب على 2-0 راك كاليفي. نظن نصف يعني قادر باش يحقق هذا، مي ان شاء الله يتكاليفاو لهم لي جوار باش ربما يعطي افضليه للفريق ايضا وللاعبين. خونيسي ما تعلق بنتيجه الوفاق فاجاتك ولا نقولوا بدايه موسم كما قال لك مالك، الناس في لا بريباراسيون 14 لاعب جديد كان ما لعبوش. هي ما فاجاتنيش سي كي شفت 14 لاعب جاو جداد للفريق، ما كانش عندهم وقت بين تكون لا كويزون ما بيناتهم. نظن راح يلعبوا كوب دافريك. موا جو بونس كو سي لوجيك لا ديفات تاعهم هذه. سي فري مصيف سي ليكيب تاع يعني كيما يقولوا تاع القاب افريقيه عندهم اكسبيريونس. مي نظن ان شاء الله في الروتور ان شاء الله ينجموا يتكاليفيو فاصل مصيف، باسكو سي اون ايكيب اللي عندها لي تراديسيون، اللي عندها تراديسيون اكزاكتومون. فيك 14 جوار باش تبدلهم، كان اللي قال لك كيما زرقان بون ماشي نتبع بزاف في لا ناسيونال 1
14 جوار وكاين اللي ما تكاليفياوش، صافي دير لي بون جوار مازال ما تكاليفياوش. نقاش مفتوح بالك، نقاش مفتوح. جيسبر ان شاء الله في الروتور كي يدخلوا في الروتور، الا دخلوا في بيتيت يبغوا عاملين يعطوا افضليه للفريق، بيان سور يعطوا افضليه. سنعود الى شبيبه القبائل، لكن هذا خالد لونيسي ملك زرقاء يتحدى على لي تراديسيون. واش قوتكم في افريقيا؟ واش الشيء اللي خلاكم اليوم كفريق شبيبه القبائل وكفريق وفاق سطيف في افريقيا عندكم تقاليد؟ هل الاسم، هل النتائج ايجابيه؟ هل التتويجات لعبت الدور؟ هل في اشياء اخرى جزئيات اخرى ربما تكلم عليها ملك؟ يعني وستيفاك تعرف الناس تهضر باللي سيت اون ايكيب عالميه ومن سي بارابور لهذا شاك فوا يبارتيسيبي وشاك فوا يلعبوا البوديوم صافي 10 ولا 12 دوك كان حسن حمار وحنا نلعبوا في البوديوم، نديو لا بريمير بلاس ولا لا دوزيام بلاس ولا لا ترويام. المشاركه دائما هذه عطات الثقه في الديريجون اللي يجي ولا اللاعب اللي يجي. مام لاعبين كاينين لاعبين اللي يديو دراهم في دوتر كلوب بوتيتر بلوس على لونتونت ويجي لونتونت باسكو يحوس يدي دي تيتر، يحوس يطلع اسمه ولا لا كوت تاعو اوسي. الاسم هذا يلعب دور مالك في افريقيا مثلا، عشت انت كمدرب مساعد وعشتها ايضا كلاعب سابق في الوفاق وتوش بالالقاب مع الوفاق، هل تلعب دور امام المنافس لما يواجه فريق عنده لي تراديسيون خلينا نقول لك في تلعب مع لي زيكيب اون افريك ميم لي زيكيب مازامبيا انا شفا لهم يخافوا منها، يخافوا من الوفاق باسكو عنده حوايج في افريقيا اللي يعرفهم، اللي كاين حوايج بزاف لي كوليس، كاين بوكو تشوز اللي تلعب دور في محمد بن حمله. شوف كمل كما قال لك الشيخ دوكا اون بليس دو هذه لو فات اللي تلعب انت ريغوليرمون لا كومبيتيسيون افريكان تلعب دور تكسب الخير. فوالا دونك حنايا باسكو علاش شوف كاين دي كلوب باغ اكزومبل نقول لك نولي لك شباب الوزداد العام اللي فات لعب كاس رابطه الابطال الافريقيه بعد 20 سنه. صح. يعني اخر مشاركه كانت عندها 20 سنه، في 20 سنه تعاود تشارك فيها، تشارك مره اثنين وبعد تعاود تغيب عليها 10 ولا 15 سنه. دونك هذوما لي تراديسيون كيفاش يجيو لي بارتيسيباسيون ريغوليير، ميم لي جوار من بعد كيشوف بلي يلعب كومبيتيسيون افريكان دونك كومبيتيسيون ميدياتيزي لا كوت تاعو تطلع، يقدر ديكروش ان كونترا لي ترونجي. دونك كاين بزاف حوايج يخليو لا موتيفاسيون عند الجوار اللي يلعب في دي زيكيب اللي يلعبوا ريغوليرمون تتبدل على دي زيكيب وحده. قال لونيسي بعد تتويجكم كاس الجمهوريه نتذكر اول منافس كان في الدور السادس عشر فريق البنزرت، فزتوا في البنزرت هدف مقابل لا شيء. اتحاد الحرش انهزم في ملعب المحمديه بهدف مقابل لا شيء وخسر بضربه ترجيح. هذاك الفريق هو الذي توج بكاس الكاف. سي فري الفريق تاع بنزرت هو اول فريق يعني تونسي اللي خدا لا كوب دافريك. صحيت في بنزرت. احنا صح ربحنا 1-0 في بنزرت وخسرنا با لي بينالتي في الحراش. على كل حال انا ذاك كان نور بن زكي هو كان مدرب، كان صغير يعني كيما يقول لك ما عندوش خبره وتجربه وما نقولكش خسرنا تاكتيكمون مي خسرنا صادير اونيتي سيغ بلي نتكاليفيو. لو فات اللي ربحنا على الاكستيريور وشفناهم كيفاش يلعبوا ايزيتي بليز انتيليجون علينا ليكيب تاع بنزرت ولعبونا لاطاكا وترونس وماركاو لنا وخسرنا بار لي بينالتي. مي في هذاك النهار يعني كالكو جوار لي بون جوار تاعنا ما كناش في نهارنا. صحيت. ونذكر هذاك كان تتويج حكيم مدان كلاعب جائزه الشهر، خرجوكم من المباراه كانت حفله قبل نهايه المباراه. نو مام حكيم ثاني جا له ماناجير جينيرال من ليون باش يشوف ثاني حكيم مدان بور لو كونتاكت باش يديه ليون. مام حكيم شويه جازا كوتي د الوقت يافي ان شونجمون ثاني تاع كالكو جوار. انا كنت في لالي تيتولار في الروتور ما لعبتش، كان دي جوار دخلوا اللي ما كانوش واجدين. بون على كل حال خسرنا المقابله وبنزرت دولة كوب دافريك كو لي ماتش اللي لعبوهم راحوا كاع فورفي حتى الدومي فينال، حتى الدور نصف النهائي نصف النهائي وربحوا مقابله الاكستيريور ماذا في بلادهم وراحوا لا فينال دوري. كانت هذاك الحروب الاهليه في افريقيا حتى في الدور ربع النهائي في كاس الكاف تاع 93 نكر بعد هجرة أغلبية اللاعبين إلى بلجيكا. سنعود كل هذا طبعا خالد لونيسي، هل فجأة فوز شباب القبائل ملك زرقان أمام جيش الملكي المغربي؟ يعني والله أنا فاجأت لي دو زيكيب يعني ثورة واسمو فاجئوني يعني بدلوا 90 بون تاع ليفيكتيف تاعهم وتروح على الاكستيريور. ديما شباب القبائل إدارة جديدة كل شيء جديد كل شيء جديد. كي شغل الفريق خلق هذا العام هذا 2021 2022 وتروح بريمي ماتش كون افريك افيك دي نوفو جوار اللي بوتيتر جامي يلعبوا. نقولوا فوز القلب والاراده. فوز القلب ومام ايزون في ان بون ماتش، شد شويه منهم ايزون في ان بون ماتش. الثوره نعرف الثوره ما بدلوش بوكو جوار ولو انه كان منهزم في 4 دقائق سجل هدف هذاك زرقان.
كان منهزم كيف لي دو كيف كانوا منهزمين في زوج. ولو انه كافه منافسه محمد بالحملات تختلف على كاس رابطه. هي توجور دي بون زيك تختلف مي بوكو بليس بالك تلحق ليها كي تروح لافاز دي بول ولا حاجه وتكلم في كل تبي يطلع المستوى تما اللي يبدا يطلع المستوى مي مع الاولى تلقى براتيكمون دي زيكيب يكملوا il faut pas يستهزاو في الروتور باسكو سا سرا با فاسيل. برك حاجه ثانيه شيخ قال لك دوكا يا كامل كي تشوف انت اون ايكيب اللي العام اللي فات كلاسات 5 فيناليست تاع كوب د لاكاف كوب د لا ليغ ودات كوب د لا ليغ تنحي انت 18 جوار باش تعاود تجيب 19 ومن بعد تزيد تبدل الاداره وتزيد تبدل الطاقم الفني كامل دونك تعاود تلحق انت وتزيد في البريمي تور هذايا طيح مع اون ايكيب اللي عندها اوسي لي تراديسيون في لا كومبيتيسيون افريكان اللي هي هذه الفريق المغربي دونك سيتي ديفيسيل. حاجه واحده اخرى ثاني كي تشوف انت الوقت اللي تماركا فيه البيت تاع جياسكا دونك على 19 مينوت جياسكا من بعد ابري من 19 مينوت هذيك وروح كانت عليها بريسيون كبيره من عند لي ماروكان حابين يعاودين يداليزيو. هنايا كاين 3 جوار انايا اللي كيما نقول كيما اتيري سيتي لاكس سونترال وين كان بن زايد ولو جوار ماليان بليس لو غارديان بليس لو غارديان مع بن زايد سيتي لي 3 ميور جوار اللي كانوا تما ونقدر نقول لك اللي هما لعبوا دور كبير باش شبيبه القبائل قدرت تولي بالفوز. جيد خالد. Non, c'est vrai, انا تفاجأت هناك جي لا شونس لعبوا ماتش اميكال ماتش دو بريباراسيون مع الحراش وشفت المقابله مع الحراش شفت يعني الفريق عادي يعني ماهوش يعني فريق اللي تنجم يبارتيسيبي في كوب دافريك ولا يروحوا بعيد بها. صحيت. داير ما شفت الماتش مي نهار سمعت الكور تفاجأت على كل حال مي جو بونس كو لا جي اس كا زيتي بلو موتيفي بوكو بلوس سور بلون بوليتيك. صحيت سور بلون بوليتيك زيتي بلو موتيفي. قلنا فوز اراده والقلب. اكزاكتومون وتعرف الجزائريين يعني كي تولي للنيف والشرف ما صار ريان افوار مع الفوتبول. هذاك لعب دور كبير. يخرج شباب على كل حال مشكورين جاسكا ولي فريق شبيبه الثوره. بون شبيبه الثوره بقى عندها انستابيليتي يعني ميم لو ريكروتمون غاردي براتيكمون لا ميم ايكيب. جو بونس كو الثوره شاك اني راهم يعني يزيدوا في 5 ريكروتمون 5 ريكروتمون اضافه. جو بونس كو الثوره راهم ستابل يعني جو بونس ما تفاجأش على لو ريزولتا. وما ميم طون جابوا مدرب يعني كبير مدرب هذاك قيس اليعقوبي مدرب كبير محنك كما احنا في الجزائر اللي نعرفه انا في تونس يعني. اضافه هذا المدربين مالك زرقان لما يجوا البطوله الوطنيه بكل صراحه. كاينين مدربين. على شكل خالد بن يحيى في المولوديه مثلا. خالد بن يحيى الكوكي فيه سي بروف في تونس في ليسبيرونس مدرب كبير لاعب كبير كي كان يلعب في الفريق الوطني التونسي ليسبيرونس il a eu beaucoup de titres avec autant que joueur ولا autant que واسمو نتمنى لهم من احنا يعني سي اون بون شوز يعني اللي واسمو واش هي ما تنساوش لي زالجيريان ثاني. يعطيك الصحه سنعود اليها في الجزء الثاني ملك زرقال. انا قال دونيسي اضافه هكذا مدربين عندهم خبره عندهم تجربه عندهم كفاءه عندهم مستوى هل هذا يرفع المستوى البطولات؟ سي نورمال مي ما لازمش نستنيك باللي الشامبيونات تاع تونس ثاني سي ان بون نيفو قويه ولي اللي راهم اللي جاو يونطرينيو سي دي جوار سي دي زونترينور اللي عندهم باسي اوتون كو جوار و ميم طون كوم دي زونترينور زون بروفي ديجا. اي بيتانيك الشامبيونات تاعنا وتاعهم يعني ما كاينش فرق كبير يعني ان اونترينور اللي ان تونيزي ولا ماروك تم يتاقلم في الجزائر. سي كوم الجيريان اللي راح لتونس ولا راح المروك كيما لي زونترينور تاعنا اللي بن شيخه والجماعه مي اللي راهم يجوا هنا يعني عندهم كفاءه والميريت باش يدربوا في الجزائر عكس السنوات الماضيه اللي كانوا يجوا مدربين مغمورين من تونس وحتى من ما كان نسولي نو لا ما نسولي نو ما بالحمد نغلق معك هذا الجزء. شوف كمل لا نقطه مهمه. نعم كي نتكلموا باش نربطوا بها الموضوع الثاني. فوالا كي نتكلموا على المدربين الاجانب واللي يمدوا اضافه انا ماذا بيا الاضافه ما تكونش في وقت قصير اللي يكون به فيه برك هنا في الجزائر كي يروح يخلي حاجه اللي تخدم عوام وعوام من بعدها يخلي لك باغ اكزومبل ان اونترينور اللي فورمه هو يعاود يكمل يخلي لك لاعبين يطلعهم لي كاتيجوري جون تسمى ليميتيوش لابور تاعو جوست في لابيريود اللي يكون مشيني فيها كونترا تاعو مع الكلوب. دونك انا هذا جو بونس لو شوا يكون فيه دو بارامتر لو بارامتر تاع سور بلاص واش راح يجيب لك كوم بليس واش راح يخلي لك من بعد ما يروح. طبعا للحديث بقيه على كل جزء ثاني سنتوقف للحديث عن موضوع الساعه المتعلق بمدراء الفرق عندما يكونون بعيدون كل البعد عن المستطيل الاخضر وعن التسيير يتحدثون عن ضروره اعطاء الفرصه للمدرب الوطني وللكفاءه المحليه وعندما يتولون المناصب يلجؤون إلى المدرب الأجنبي فأين التناقض هنا حول هذه القضية؟ للحديث بقية في الجزء الثاني ابقوا معنا لا تذهبوا بعيدا.